قائد مدينة القصرين 10 10 2013. الله أكبر. وين سلطان؟ تحت؟ بالسطوح. الله أكبر، الله أكبر. قصف عشوائي على مدينة القصرين.